ميمي ما عجبتك؟ لا يا easy. بنتي مستحيل. جربي جربي، حلو الواحد يجرب. هي لزجة بتتزفلط، بتطيح في معدتي. لا واذا طاحت حتموتي؟ انا عم باكلها من وانا وصغيره، من وانا كان عمري سنة باكلها. مشان هيك بتزفلطي، مشان هيك صارت جيلي. طب دوقي، خير خلي المحرمة بإيدك. لا والله ما اكلها. جربي جربي. يا ما مستحيل. جربي. والله مستحيل، يعني اموت، ابغى بدك اموت هون في لبنان. ما بتموتي يا غبي. ها ها ما بتموت. ياي اكلتها كلها. طلع طلع بدون ما ولا ضمير. بس هي انا وانا صغير اكل هيك. السيارة انصدمت. شفتي كيف باكل البزر؟ كنت اكلها. فيها ملح بربك. اطيب شيء بالحياة. تعرف انه هذه مسويين فيلم سفاح بياكلها والناس كلها تعجبت، هاي انت ما أنا- جيتي تاكليها في يا فعاليات. غبية، هي ما انها بشر، كل اهل لبنان واهل سوريا كلنا بناكلها. انت اخر وحده يمكن بتعرفي فيها بالحياة. فقر الدم، خليني فقر انا بدي فقر الدم، بقى فقر طيحان، فقر شوفي كل هي اللي شيء. بيشتهي عليها بيكون